هو انت بتسيبني بجد؟ مالك، انا قابلتك النهارده عشان اقول لك الموضوع ده وش لوش، احسن ما اختفي فجاه وما تعرفيش السبب اللي انا بعدت عشانه. احنا برضو مهما كان بينا حاجات كتيره حلوه ومحدش يستاهل ده من التاني. اتمنى تفهمي ده. هو بغض النظر ان انا مش فارق معايا الطريقه اللي انت بتقول بيها، على قد ما فارق معايا ان انت اللي بتقول الكلام ده اصلا. انت دايما بتقول ان انت عمرك ما هتسيبني، وانا كنت مصدقاك. وانا مش عارف اسيبك فعلا، بس حبي ليك ما بقاش كفايه يشيل تعب منك يا ملك. انا ما بقتش عارف انا بحب ايه ولا ما بحبش ايه من كتر ما انا مركز معاكي. انت بتحبي ايه وما بتحبيش ايه، ممكن ايه يضايقك وممكن لا، حتى لو مش انا السبب فيها، عشان بس ما تفكريش ان فيكي حاجه غلط. انت عمرك حتى ما خدتي بالك من ده، وكل مره بتعملي حاجه فيها تضايقني بيبقى عندك ليها 1000 مبرر. انت عمرك فكرتي انا بعمل ايه عشان نفضل سوا؟ ها؟ ما تردي. عمر انا اسفه والله، انا ما كانش قصدي ان انا اتعبك، بس انت عمرك ما قلت لي انك حاسس بده. وليه ما عرفتنيش قبل ما تفكر وتقرر مع نفسك ان انت تسيبني؟ انا ما قررتش مع نفسي، انا جيت اقول لك اهو. طب حقك عليا، انا اسفه. احنا ممكن حتى لو اتأسفتي برضه هحس نفسي وحش لو ما سامحتكيش، وفي نفس ذات الوقت لو سامحتك برضه هتبقي لسه بتأذيني. انا تعبت ومش قادر اتحمل ده، انت فاهمه حاجه؟ صدقني انا هوعدك ان ده مش هيحصل تاني. برضه مش فاهمه حاجه. في كل الاحوال انا اللي خسران، عشان انا مش قادر اكمل ومش قادر ابعد، عشان ده مش سهل عليا. ولا سهل عليا انا كمان. وبعدين كل مشكله وليها حل، مش انت اللي دايما بتقولي كده؟ اللي اكتشفت ان في مشاكل مهما اتأسفنا عليها ما بتتحلش. عمر، انت عارف ان انت عندي حاجه كبيره، وان من ساعه ما بابا الله يرحمه توفى وانا حطك في نفس المكانه دي. ما تخلينيش اندم ان انا حطيتك فيها، وحياتي عندك. انا ما قصرتش معاك يا ملك. وانت شايف بقى ان كل واحد يشوف حاله، صح؟ هو ده الحل بتاعك؟ انا مش عايز احس بحاجه ناحيتك، مش عايز افكر فيكي، ومش عايز اتعلق بحد بيأذيني، بس انا مش عارف اعمل ده. عارفه ايه اكتر حاجه انا نفسي فيها دلوقتي؟ لو ما كناش اتقابلنا